السلام عليكم، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، وصفه جديده. اليوم عندنا بسطيله mixte كتجي غزاله وهمويه. خليكم على les ingrédients غنشوفوها، وطريقه راه سهلة. بالنسبة لاش غنحتاجو فيها، انا عندنا واحد 500 غرام ديال صدر الدجاج اولا صدر ديال la dinde مقطع مكعبات، عندنا الكروفيت، عندنا كفته، عندنا champignons، وعندنا champignons noirs هذا اللي كيكون عند العطار، عندنا الخضرة، عندنا القرعة محكوكه وخيزو محكوك، وعندنا ال vermicelle هذه ديال الروز، وعندنا هنا العطريه ديال الحوت، وهنا ال sauce soja او صوص محار اللي عندكم. وعندنا الهريسه بطبيعة الحال. المهم نتوما غتشوفوا الطريقة وان شاء الله غادي تعجبكم، وكل شيء كيكون يعني متوفر عندنا، تبقاو تجمعوا ليها غير بشوية بشوية حتى ديروها. صافي، هنا غندوزو لاول حاجة ولا اول مرحلة، هي غنديروا الخضيره تصوطه اولا تدبال لينا. عندنا هنا خيزو والقرعه، نديروهم بحال هكا فشي طنجره، غنزيدو عليهم زويته. صافي، نشعلوا عليهم البوطه. صافي، هنا غادي نزيد عليهم الملحة، نديرو شوية ديال البزار. انا هنا خليت la vidéo شوية ثقيل باش تبقاو غاديين معايا مرحلة بمرحلة، ما قطعتوش بزاف باش تشوفوا معايا جميع الطرق اللي درت. هي كتجي غزاله صراحة ديال تحميره الوجه، وكتجي في le goût زوينة، ملي تجربوها ان شاء الله غادي تعجبكم. صافي، غنزيد شوية ديال سكينجبير حتى هو زوين بحال هكا، كيجي زوين. و déjà راه عندنا الدجاج كيبغي سكينجبير، شوية ديال التحميره. صافي، وهنا غنديرو sauce soja اولا صوص ديال المحار داك ديال راه كتباعو عند هذا ديال المول اللي كيبيع هادشي ديال الحلويات وداكشي اللي كيكون عنده هاد les sauces. غنزيدو الهريسه على حسب الذوق، اللي كيبغي الحرارة يزيد، اللي ما بغيش صافي كنديرو غير نكتفيو غير بهذا القدر. ودرنا الربيع راه هو انا كان عندي مكونجولي، وكنحركهم مزيان ونخليهم يطيحوا. صافي، في نفس الطنجره من بعد ما حيدنا منها الخضرة وطاحت في نفس الطنجره، اش غندير؟ ناخذ الكروفيت، هنا واحد 250 غرام ديال الكروفيت، يعني واحد الرابعة. ديروا الجهد اللي بغيتو، يعني داكشي اللي عندكم ديروه. ديروا شوية ديال الزويته ديال العود، شوية زويته العادية النباتية، مليحة، شوية البزار، صافي شوية ديال البزار، ونحك الثومه، ضروري الثوم. صافي، نحكها بحال هكا ونصوتيه. صافي، زدت شوية الخرق وشوية ديال العطريه ديال الحوت وشوية ديال التحميره، وغادي نخلطهم مزيان، نحرك بحال هكا. نجهدوا عليه البوطه باش ما يطلقش لينا داك الماء، ونبقاو مع التحراك ضروري منه. صافي، هنا غادي نزيد عليه champignons، راه درتو على الخضرة، champignons الخضر يعني العادي قطعته. وزدتو على الخضيره. هذاك ال bol غنجمع فيه كلشي. هنايا درت champignons noirs، طبيعة الحال راكم عارفين الطريقة ديالو، كتفزقوه في الماء، يعني خصو يتغسل مزيان، كيكون عامر بدوك الحجيرات الصغار والتراب، ضروري يتغسل مزيان. صافي تقطعوه وتصفيوه وتقطعوه. انا درت عليه بزار، معلقه ديال ضروري ديال العطريه ديال الحوت ضروري، ومعلقة ديال الزبدة. هذا غيتسوطا في الزبدة ان شاء الله. صافي سكينجبير، البزار، الملحة كالعادة، وشوية د الهريسه ضروري منها. صافي نتوه نسوطوه نديوه نجيبوه. هنا هذاك المرق اللي بقى ليا ديال الخضرة اللي صفيتها كيف ما كتشوفوا، ضروري الخضرة خاصها تصفى، كتطلق لينا المرق. صافي هنا ثاني في نفس هذه الطنجره درت ال vermicelle ديال الروز، ربيع، هريسه، معلقه صغيرة ديال العطريه، شوية المليحه، شوية ديال البزار ضروري. صافي نسوطيها حتى هي ونحركها، نديها ونجيبها، نزيد عليها شوية زيت العود. صافي كيف ما شفتوا هنا راه كنجمع كلشي، درت الخضيره، درت كروفيت، درت les champignons بجوج، ال noir وال vert. صافي هنا غادي ناخذ كاسرونه اخرى، غادي ندير فيها بصيله مقطعه، غنزيد عليها الزيت. نزيد عليها معلقه ديال الزبدة، مليحة، وشوية البزار ضروري. هاد جوج المكونات ضروريين في اي حاجة كنستعملوهم، بزار صافي. زدت شوية ديال التحميره، شوية sauce soja، معلقه من العطريه اللي درنا. صافي غنديها ونجيبها حتى تدبان ليا. شفتوا كتجي على هذا الشكل. غنزيد عليها الكفيته. هنا الكفيته عندي انا واحد 350 غرام، 300 حتى 350 غرام. صافي كنفرتتها بحال هكا ونبقى نشحر فيها، تجينا مفرته. صافي كنديها ونجيبها بحال هكا في المقله مع هذيك البصيله والعطريه اللي درنا. هنا ماشي بالضرورة تقدروا زعما ديروا 300 غرام اولا 300، يعني شوية شوية من الحاجة، ضروري ما ديري غير شوية شوية من الحاجة، يعني ما تبغيوش ديروا كاع هاد ال quantité الكبيرة. هنا راه جاتني كبيرة ديال 12 واحد، نتوما تقدروا ديروا غير شوية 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 شوية، مثلا 200 غرام 200 غرام 200 غرام 200 غرام 200 غرام. صافي دابا غادي ناخذ الطاوه اللي غادي نديرو فيها، هي هادي، ضروري من ندهنوها. كندهنها مزيان بالزيت. صافي وغادي ناخذ الورقة، هنا الورقة الكبيرة، من الاحسن شوفوا شي واحد اللي كتاخذوها من عنده تكون زوينة، تكون ديك الورقة اللي كتفرتت، حيت كاينه واحد الورقة كتكون شاحفه ومع الوقت كديري تخدمي بها كتبدا تفرتت ليك. هذه زوينة كتكون يعني مزيته وزوينه. صافي كندهنو وكنبدا نفرش الورقة عادي بحال كيف ما كنديرو كنمونطيو اي بسطيله. هنا راه كما قلت لكم انا خليت لكم المراحل تشوفوا كلشي en détail. صافي كندهن بحال هكا وكندير تاني ورقة اخرى، وها نتوما غاديين مع la vidéo. ضروري كنحلو غير بوحده بوحده بحال هكا. نحاولوا نقادو دوك الجنيبات، ما نخليهمش مهوين، حيت ملي غتجي تمونطيها غتلقايها ولات لك صغيرة اولا من الجنيبات ما واصلهاش الحشوه. يعني كنحاولوا نتاكدوا من الجنيبات يوصلوا للقاع ديال يعني لهذاك الاطراف ديال اللاطه اولا الطاوه ديالنا بحال هكا نقادوها صافي ونكمل. كندير 4 الورقات لتحت، ضروري بطبيعة الحال كنستعنوا بالزيت كندهنوا. ندهنهم دابا كاملين من الوسط، وغنجيب ورقة ونديرها الوسط باش تكون هذيك هي الساس ديال البسطيله ديالنا. صافي هنا على فكرة الدجاج راه مشات ليا la partie ديالو، راه طيبته حتى هو، صوتيته في زويته مع سكينجبير، بزار، العطريه ديال الحوت، حتى هو la partie ديالو ما تصورات. راكم عارفين الدجاج كيفاش كيطيب، غير هو قبل خصو يكون مغسول مزيان مزيان مزيان، يعني تغسلوه بالخل والملحه وتخليوه يتسقطر على خاطرو وتقطعوه مكعبات صغيورين. صافي هنا بالنسبة للحشوه، هنا راه ميلونجيت كلشي، يعني كاع داكشي اللي طيبت ها هو ال crevettes، les champignons بجوج، ال noir وال vert، والدجاج و les crevettes، ال vermicelle، صافي والكفيته، هما كلشي mélangé. كنعمر بحال هكا، كنقادو جنيبات الوسط، جينا مسرحه. صافي هنا غناخذ الفرماج، غناخذ هنا الفرماج داك المربع، صافي بحال هكا غادي نحطهم. ندير واحد 4 الفرماجات حتى ل5 بحال هكا. اللي ما كيبغيش هاد الفرماج يقدر يدير ال fromage rouge، هذاك موتزاريلا ما غيجيكمش زوين. الفرماج احمر غيعطي داك النسمه ديالو، ديك التعليكه حيت هو مجد، sinon نديرو هذا. صافي هنا ها هي الكفيته، هي الاخرى بقات نزيدها من فوق الفرماج. صافي هنا كنقادها مزيان. صافي هنا غادي نبدا نمونطي فيها، غادي نسدوها عادي بحال اي بسطيله ملي كتبغيو تسدوها كدهنوا بالبيض صافي وزيت وتبقاو تسدو. صافي هنا غادي نخدم بيديا. صافي هنا غادي نديرو حيده من بحال هكا من الجنيبات ونبدا نقاد فيها. كيف ما قلت لكم قبيلة راه غيجيكم la vidéo شوية طويل، ولكن انا خليت لكم زعما جميع les détails اللي درت باش تشوفوها. صافي كنقادها مزيان وكنبقى نبسطها من الجنيبات باش تنزل. ضروري من الزيت البنات، دهنوا بالزيت باش ما تجيكمش شاحفه وتجيكم ديك الورقة ملي طيب تكرم من الفوق، لا باش تجي زوينة وتجي ميدمه. صافي بحال هكا انا غنكمل بهاد الطريقة اللي كتشوفوا، نبقى نمونطي فيها مزيان، نخلي حتى شي بلاصة كتبان. صافي بالنسبة ملي غادي ندخلها طيب، راكم عارفين طياب البسطيله ملي غطيب وتسالي كيبقى لكم تزيين على حسب الرغبة. بغيتو تزينوا بال crevettes و tomates cerises ليكم الاختيار، بغيتو ديروا fromage rouge. هانتوما غتشوفوا انا كيفاش غنزينها بال fromage حمر و les tomates cerises. هانتوما غتشوفوا يعني الشكل النهائي ديالها. sinon اي واحد يقدر يدير يعني تزيين كيف ما بغى، كيف ما بغيتي وكيف ما قدرتي تقدر تزينيها. يعني كلا الحالتين كتجي زوينة وكتجي بنينه. راك شفتوا تبارك الله راها عامرة باللقامه، كتجي زوينة يعني فيها كلشي، اي حاجة فيها، الحوت فيها، الدجاج فيها، اللحم يعني اللحم اللي هي الكفيته فيها كلشي. صافي انا هنا راه مازال كندهن يعني صافي باش نمونطيها مزيان، وعاد غادي ندخلها ان شاء الله باذن الله للفران. صافي هذه هي الورقة الاخرى، كنديروها بحال هكا من الوسط ونخشيوها على الجنيبات. ضروري من نضغطوا عليها باش تقات لينا مع اللاطه. صافي كندهنوا بداك المرق. ايوا صافي دابا هنا غادي ندوزو نشوفو الشكل النهائي، تكونوا تحمستوا باش تشوفوه. voilà كتجي بحال هذا الشكل كيف شفتوا، درت ليها fromage rouge، tomates cerises، شوية الربيع الخاص في الجنيبات، كتجي غزاله. كنتمنى la vidéo ديال اليوم يعجبكم، واخا طويل تفرجوا فيه غادي يعجبكم ان شاء الله وغادي ينال الاعجاب ديالكم. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم، ما تبخلوش عليا ب like واشتراك في القناة، او استودعكم الله الى فيديو مقبل باذن.